فإن كان له إخوة فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعده فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين وصية يوصي بها أو أو دين دين أو دين آباؤكم وأبناؤكم آباؤكم وآباؤكم وأبناؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا لا تدرون أيهم أقرب أيهم لكم أيهم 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 أقرب لكم نفعا فريزة من الله فريزة من الله من الله من الله إن الله كان عليما حكيما إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم ولكم نصف ما ترك ما ترك أز أزواجكم ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد أزواجكم إن لم नून साइलेंट होगा يكن إن لم يكن لهن ولد ये नून भी साइलेंट होगा إلا إن لم إلا إن لم يكن لهن ولد ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع فإن كان لهن ولد ولد فلكم ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد إن لم يكن لكم ولد ठीक है ये आपका पेज लेसन होगा पेज नंबर 72 एक दफ़ा मुझे टॉप लाइन से सुन लें وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لكم ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. ठीक है, पेज नंबर 72 इंशाल्लाह कल के लिए आपका लेसन होगा, राइट. जी.